بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فتح لنا أبواب الخير والرزق والفرح والسرور. اللهم أنزل علينا بركة تمسك الأيام وتنير الأرواح. اللهم أسكب علينا نورا يذهب الهم والضيق ويغمر بيوتنا. اللهم اجعل أيامنا متلألية بخير وسرور وأمل ونعمة. اللهم أنعم علينا فرحا يسكن قلوبنا وينير خطوطنا. اللهم أفرغ علينا بركة تغمر خطوطنا وأيامنا وأرواحنا. اللهم اجعل صدورنا مزينة بسرور وأمل وطمأنينة وخير. اللهم أنعم علينا رزقا يسرع تحقيق أحلامنا ويفك القيد. اللهم أسكب علينا نورا ينير خطوطنا ويذهب كل أذى وضيق. اللهم اجعل بيوتنا محفوفة بالخير والسرور والنعمة والرزق. اللهم أنعم علينا فرحا يبرئ أيامنا ويذهب كل كدر. اللهم أسكب علينا بركة تسكن أرواحنا وتمتع قلوبنا وبيوتنا. اللهم اجعل أيامنا مزينة بخير ورزق وسرور وفرح ونور. اللهم أعنا على تحقيق أمانينا وفوزنا ورزقنا وخيرنا. اللهم أنعم علينا طمأنينة تسكن أرواحنا وتذهب كل ضيق وهم. اللهم أسكب علينا نورا ينير أيامنا ويمتع خطوطنا وأرواحنا. اللهم اجعل صدورنا مطمئنة برزق وخير وفرح وسرور وأمل. اللهم أنعم علينا فرحا يسكن أيامنا وينير أرواحنا وخطوطنا. اللهم اسكب علينا بركة تغمر أيامنا وأرواحنا وقلوبنا وبيوتنا. اللهم اجعل أرواحنا محصنة بخير ونور وسرور وفرح وأمل. اللهم أنعم علينا ريحانا يذهب كل حزن وينير خطوطنا وأيامنا. اللهم أسكب علينا نورا يسهل أمورنا وينير خطوطنا وأرواحنا. اللهم اجعل أيامنا مزينة بالرزق والنعمة والسرور والخير وفرح. اللهم أعنا على تحقيق أمانينا وفوزنا ورزقنا وخيرنا وأرواحنا. اللهم أنعم علينا سرورا يذهب كل هم وغم ويؤمر أيامنا. اللهم أسكب علينا بركة تضيء أرواحنا وتمتع قلوبنا وخطوطنا. اللهم اجعل خطوطنا مزينة بفرح ورزق وسرور ونعمة وأمل. اللهم أنعم علينا نورا يذهب الضيق ويسهل كل أمورنا وينير أيامنا. اللهم اسكب علينا فرحا يغمر قلوبنا وأيامنا وخطوطنا وأرواحنا.
اللهم اجعل صدورنا مطمئنة بخير ورزق وسرور وفرح ونعمة. اللهم أنعم علينا طمأنينة تسكن أرواحنا وتنير أيامنا وخطوطنا. اللهم اسكب علينا نورا يذهب كل فقر وهم ويسبع خيرنا ورزقنا. اللهم اجعل أيامنا مزينة بسرور وخير ورزق وفرح وأمل. اللهم أعنا على تحقيق أمانينا وفوزنا ونور أيامنا وخطوطنا. اللهم أنعم علينا فرحا يؤمر قلوبنا وأيامنا وبيوتنا وأرواحنا. اللهم أسكب علينا بركة تضيء خطوطنا وتنير أيامنا وأرواحنا. اللهم اجعل خطوطنا مزينة بخير ورزق وسرور وفرح وأمل. اللهم أنعم علينا نورا يسهل أمورنا وينير أرواحنا وخطوطنا. اللهم اسكب علينا فرحا يملأ أرواحنا وأيامنا وخطوطنا وقلوبنا. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فتح لنا أبواب الخير والرزق والفرح والسرور. اللهم أنزل علينا بركة تمسك الأيام وتنير الأرواح. اللهم أسكب علينا نورا يذهب الهم والضيق ويغمر بيوتنا. اللهم اجعل أيامنا متلألية بخير وسرور وأمل ونعمة. اللهم أنعم علينا فرحا يسكن قلوبنا وينير خطوطنا. اللهم أفرض علينا بركة تغمر خطوطنا وأيامنا وأرواحنا. اللهم اجعل صدورنا مزينة بسرور وأمل وطمأنينة وخير. اللهم أنعم علينا رزقا يسرع تحقيق أحلامنا ويفك القيد. اللهم أسكب علينا نورا ينير خطوطنا ويذهب كل أذى وضيق. اللهم اجعل بيوتنا محفوفة بالخير والسرور والنعمة والرزق. اللهم أنعم علينا فرحا يبرئ أيامنا ويذهب كل كدر. اللهم أسكب علينا بركة تسكن أرواحنا وتمتع قلوبنا وبيوتنا. اللهم اجعل أيامنا مزينة بخير ورزق وسرور وفرح ونور. اللهم أعنا على تحقيق أمانينا وفوزنا ورزقنا وخيرنا. اللهم أنعم علينا طمأنينة تسكن أرواحنا وتذهب كل ضيق وهم. اللهم أسكب علينا نورا ينير أيامنا ويمتع خطوطنا وأرواحنا. اللهم اجعل صدورنا مطمئنة برزق وخير وفرح وسرور وأمل.
اللهم أنعم علينا فرحا يسكن أيامنا وينير أرواحنا وخطوطنا. اللهم اسكب علينا بركة تغمر أيامنا وأرواحنا وقلوبنا وبيوتنا. اللهم اجعل أرواحنا محصنة بخير ونور وسرور وفرح وأمل. اللهم أنعم علينا ريحانا يذهب كل حزن وينير خطوطنا وأيامنا. اللهم اسكب علينا نورا يسهل أمورنا وينير خطوطنا وأرواحنا. اللهم اجعل أيامنا مزينة بالرزق والنعمة والسرور والخير وفرح. اللهم أعنا على تحقيق أمانينا وفوزنا ورزقنا وخيرنا وأرواحنا. اللهم أنعم علينا سرورا يذهب كل هم وغم ويؤمر أيامنا. اللهم اسكب علينا بركة تضيء أرواحنا وتمتع قلوبنا وخطوطنا. اللهم اجعل خطوطنا مزينة بفرح ورزق وسرور ونعمة وأمل. اللهم أنعم علينا نورا يذهب الضيق ويسهل كل أمورنا وينير أيامنا. اللهم اسكب علينا فرحا يغمر قلوبنا وأيامنا وخطوطنا وأرواحنا. اللهم اجعل صدورنا مطمئنة بخير ورزق وسرور وفرح ونعمة. اللهم أنعم علينا طمأنينة تسكن أرواحنا وتنير أيامنا وخطوطنا. اللهم اسكب علينا نورا يذهب كل فقر وهم ويسمع خيرنا ورزقنا. اللهم اجعل أيامنا مزينة بسرور وخير ورزق وفرح وأمل. اللهم أعنا على تحقيق أمانينا وفوزنا ونور أيامنا وخطوطنا. اللهم أنعم علينا فرحا يؤمر قلوبنا وأيامنا وبيوتنا وأرواحنا. اللهم اسكب علينا بركة تضيء خطوطنا وتنير أيامنا وأرواحنا. اللهم اجعل خطوطنا مزينة بخير ورزق وسرور وفرح وأمل. اللهم أنعم علينا نورا يسهل أمورنا وينير أرواحنا وخطوطنا. اللهم اسكب علينا فرحا يملأ أرواحنا وأيامنا وخطوطنا وقلوبنا. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه برحمتك يا أرحم الراحمين.